لك الله لا يسامحك. شو صار ليه؟ وش وين طالعتني؟ معلش اقول لك شيء. لك عديت تقريبا شي 200 درجة انا طلعت هيك باللا وعي. انا جايبك على جبل 40، مو بقى يعني كم درجة ورح نوصل؟ كم درجة يعني؟ يعني مو كتير. يعني؟ حطي لك رقم. 100؟ يعني شوي زيديهم. 150؟ لك كمان شوي. يعني شقد 200؟ رح توصلي. زيدي بس شوي. يعني 300؟ لك بقيان شوي صغيرة. شو بقيان؟ 500 درجة يعني؟ حزري شو؟ قدامنا 500 درجة؟ طولي بالك، خلينا نقوم، قومي لقول لك، قومي قومي قومي. أنا بحياتي ماني طالعة. قومي لقول لك. يا جماعة شوفوا شو بعمل فيني. خلصيني بقى. والله المنظر بياخذ العقل. الله لا يسامحك يا أمجد. فوق ما عم خليكي تجي على مناظر بعمرك مو شايفتيها. لك ليه بقى؟ oh my God، كل هاد؟ بتعرفي شغله منيح اللي مو جايبك بالليل. ليش خلوا حدا يطلع بالليل؟ انت بتخافي، انت بالنهار بتخافي، شلون بالليل؟ عجب شلون المنظر بالليل؟ يا لطيف. بس ما ببين، ما ببين مثل بلا بدك تشغلي فلاش الموبايل. بدي اضربك كف هلا. شفت عمو الختيار شلون طالع ونحن الختايرة جنبه؟ قولي لحالك، قولي لحالك. والله إذا بدك احذري شو؟ شو؟ جيب لك عكازة. مايا في مجال بقى طلع طلع شلون بطلع أنا؟ ايه خلص يعني. طلع. ها ما بدها. لك ابعد لي طيب، اعطيني طريق. تفضلي. ها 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 يا عيني عليكي. شايف أنا بتعب أنا؟ خلص يعني هالدلال وهالغنج بطلي لي يا معلش، انه اخذك على مكان. هلا امي بدها تشوفك على الكاميرا هيك عم تحكي معي. شوف شو تعمل. رضياني علي ليك. لا شوف ايش بدها تعمل فيك. رضياني علي امي. ما بتسمح لك تحكي معي. بالعكس، بتعرفي ليش بتسمح لي؟ لانه عم خلي بنتها ايه يكون فيها نشاط. يا جماعة هلا بلشت استغرب ليكو وين صارت. حسناني ومصور الكود شوي معي، يلا. لا فيك. هلا كنت عم بحكي مكالمة فترت لقيتك صرتي فوق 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 فوق. اخ يا امي. جيت لك. هاي ليك انا بطلع ركض. وقف قلبي. اخ دقات قلبي حكيت مليون. مكالمة واحدة بصرتي لاخر الدنيا. قلت اسبقك. ركضت تركض؟ لك انت ما بتتعب؟ هالمرة بلشت. شو امجد شايفتك تعبت؟ مو هيك. لكن عن جد. ها ها تعبت. لك ليش تكذب؟ حسدتيني انت. العين تطرقك. يلا قوم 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 يلا تأخرنا. اخ عن جد. وهي انا اخر يوم بدي انزل على حلب هيك عم بيعمل فيني، شفتوا؟ يعني انا هلا بعد شوي نازله. حذري شو صار فيني؟ اجري عضلوا. يا شو بدي ادعي عليك على الطريق. يا بتعرفي انه هي فكرتي؟ بعرف فكرتك، سمعتك انت عم تقول لهم للكادر انه هاي فكرتك. نعم. ها؟ وبسبع درجات؟ وهي وصلنا على مقام 40. واخيرا يا جماعه. واخيرا. انا بس هيك عم بروح نظري لهيك. مشان تعرفي انه في عالم تجي لهون، انت قلتي لي كانه ما في حدا ومدري شو، مليان عالم بيجوا لهون. ايه ايه بعرف، حسيت كانه في مغارات. ما؟ هلا بدي فوتك على مغارة. تعالي. ما بدي. شو فيها؟ بخاف، بخاف ما بفوت لا. اماكن ضيقة ابدا. لا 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 لا، هي مو مغارة ضيقة؟ والله انت بحسك غريبة. عتمة عتمة. مو عتمة. العتمة. ياي الدرجات هون كثير عاليات. لا والله. حطي ايدك هون. ايوه على الدرج، حطي ايدك على الدرج مشان تتمسكي فيه. ياي عم بتمسخر علي انه انا قصيرة، انا قصيرة؟ لا انت طولك طولي 160. ما شاء الله اطول من شهر رمضان. اكثر طول بنت مناسب. ايه الصبية جايين من حلب على مقام 40. اهلا وسهلا، نورت المقام ولا؟ قبل كل شيء في عندكم مي؟ لعيونك. الله يسعدك. الله يسعدك. زحلي طيب بدي اطلع. قولي اول شيء مرحبا، السلام عليكم. لك ايه زح دغري مي. لك ايه خلص زحلي. زحلي تفضلي. ها اخ 600 درجة طالعة. قولي. ايه ما رح احكي ولا حرف لا اشرب مي يا جماعة. يا ويلي. شوفوا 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 شوفوا. رح اقعد مكان عمو هون كان قاعد. الله يقويك يا رب. الله يسلمك يا رب. تسلم. أنا آسف عم قاعد لأنه عن جد تعبنا. هلا سؤال، هون قد ايه صار له المكان؟ أنا أول مرة، أنا أهل الشام وابن الشام، بس أول مرة بجي لهون. أخي الكريم، هلا مغارة الدم من عمر الأرض. الأساس مغارة الدم هون. مغارة الدم؟ مغارة الدم. وهذا البناء البراني عثماني عمره 430 سنة. قديش عمره؟ 430 سنة. 430 سنة ما شاء الله. 1018 العثماني فوق منك. تاريخه 1018 أول بناء. الباقي ترميم. فيه 4 ترميمات. سلطان عبد الحميد الأول مرمم، وأمراء الحاج مرممين، وواحد شامي بالأخير مرمم. هلا في عالم كثير بتجي لهون؟ قليل قليل، بس نهار الجمعة شوي أهل المنطقة. أما بالليل شلون البرد هون؟ بالليل بنسكر المغرب نحن. ما في شيء، لا ما في بالليل ولا شيء. ما مخلين شيء. نعم ما خلونا شيء الحمد لله. لازم هلا يرجعوا يحطوا ادوية ان شاء الله، ويعملوا هيك شيء مشان السياحة العالم اللي بتجي. بده دهان وبده ابواب، صارين ابواب. باذن الله الدولة الجديدة ما بيعملوا كل شيء ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. مو انت بتضل هون دايما ولا بتنزل تطلع؟ لا بطلع الساعة 10 الصبح بنزل المغرب. كل يوم؟ كل يوم؟ ما شاء الله عليك، قديش عمرك؟ يعني قديش بتقول؟ ما شاء الله، شو بس اول طلعتك. الله يسعدك. يعني مواليد 63. العمر كله يا رب. العمر كله يا رب. يعني اكبر منك ب 40 سنة، انت طلعتي درجتين تعبتي. الحمد لله. مو قلت لك نحن كبرنا؟ كبرنا. يعني هو احسن بالعادة. طيب فيني اطلب طلب؟ اطلب طلبين. بدي اقعد شي نص ساعة. نريح، معلش؟ اقعد ساعة. يلا عادي ما اقعد. مثل على الكاميرا ما بيطلع مثل. في كمان لفوق؟ اي والله. هلا هون بتطلع على المشرع لفوق. في؟ فيني نروح؟ شرفي. ماشي. مشان ما نقعد فرد قعدة. يلا. يلا. يلا بلا كسل. من هون؟ من هون. بلا كسل. من هون. okay. يسعد الله، يسعد الله. أنا اليوم بدي ضل عندك. أهلا وسهلا. يسعد يا الله. يعني عن جد الواحد بنسى تعبه والله. في شي نفس أرجيلة؟ دخير ياي هون نفس أرجيلة؟ يا جماعة. يا جماعة بالتعليقات بالله اكتبوا لي هيك مكان وهيك ومين قعدة. جاي لهون؟ هيك مكان وهيك قعدة، شو بدها؟ لسه ما خلصنا، قال في مغارة الدم. ايوه تفضل شرف عم. هون أوه. هون مكان قابيل قتل هابيل. هون مغارة الدم. يعني هون مكان ما صارت الجريمة؟ تمام. يا الله. ليش هيك خفت أنا؟ ليش أنا راح هذا الضوء؟ ليش أنا خفت يا جماعة؟ ها هون شو؟ تفضل اخواتي، هي مغارة الدم، اصل المزار هون كالمغارة. بيقولوا اجى 40 شخص تعبدوا فيها، فعملوا لهم العثمانيين هذا البناء اللي شايفينه برا وسموه مقام ال40. بيقولوا هون قابيل قتل سيدنا هابيل عليه السلام. الارض ما بتعرف الجريمة، الجبل ما بيعرف الجريمة. بيقولوا الجبل لما شاف هاي الجريمة ومقتل النبي تعجب وشهق فتح تمه. هي شهقة الجبل. تفضل. هي شو؟ شهقة الجبل. شهقة الجبل؟ ايوه شهق. انه عمل يا طيب هلا السؤال معلش. لحظة خليك معي شوي شوي. شلون بيشهق الواحد؟ ايه ايه ايه. هي شهقة الجبل. طلع. هي لسان، اسنان، سقف، حلق، بلعوم. يا الله. بيقولوا اجى الجبل ليقع على قابيل انتقاما لمقتل سيدنا هابيل عليه السلام، بيمنعوا سيدنا جبريل بهذا المكان بكف ايده. بكف ايد سيدنا جبريل. يا الله. لفظ الجلالة، كلمة الله. تسمي. تطلع تنطبع على الصخر، كلمة الله. طيب هلا هون ليش بيكتبوا كثير هون هيك؟ هدول جهل الناس. عن جد يعني كسر ايديهم هدول هيك بيعملوا. هذا الحيط ما كان، هذا الحيط ما كان، هذا معمر جديد، هي كانت المغارة امتداد لهي المغارة. هلا هون جوا شو؟ اعطيني شوي. مغارة، مغارة. هون مغارة كلها. هي المغارة امتداد لمغاره الدم. بيقولوا اذا حدا من رجال الأربعين حب يعتكف او يعمل خلوه كان يعملها فيها، من الرجال اللي تعبدوا بهذا المكان. بهذا المحراب اخواتي، بهذا المحراب هذا شو؟ بيقولوا صلى سيدنا ابراهيم الخليل عليه السلام، وبهذا المحراب بيقولوا صلى سيدنا الخضر عليه السلام. عليه السلام. هلا هذا اللي سمعتوه مذكور ومتواتر بكتب التاريخ، تاريخ ابن عساكر، تاريخ ابن كثير، كل المؤرخين جايبينه، بس بالقرآن والحديث ولدي آدم واحد قتل واحد، والأسباب معروفة. أما ما في لا آية ولا حديث بتقول لما قابيل قتل سيدنا هابيل عليه السلام في جبل شهق فتح تمه، أو إجى ليا على الجبل مسكه سيدنا جبريل عليه السلام، أو صلى سيدنا إبراهيم الخليل عليه السلام بهذا المكان، أو صلى سيدنا الخضر عليه السلام بهذا المكان. هي اللي ما ورد فيها لا آية ولا حديث، وإنما روايات تاريخية مشان نفصل الدين عن التاريخ. تماما. بكل الأحوال الدعاء لله عز وجل، الاستجابة من الله عز وجل. يا رب. المكان بضل حجر، لا بيقدم ولا بيأخر. رأيك في هذا الشيخ؟ هاي شو قلت لي عمو؟ دول خدم كانوا بالمقام. خدم كانوا بالمقام، أب وابنه. بس يا جماعة، بس الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. نطلع نشوف. يلا يا رب. يا جماعة طبعا قبل ما تفوتوا يلا يلا بدكم تشلحوا من اجركم. ما في حدا قبل ما تفوتوا. شو؟ بسم الله الرحمن الرحيم، يا الله. سبحان الله. هاي ال40 مقام مو؟ سبحان الله. هون صح؟ عمو هون صح ال40 مقام؟ 40 محراب برمز ل 40 رجل تعبد بهذا المكان. رموز بس، ما في عندنا ولا ضريح ولا عندنا قبر ولا شيء، رموز. فهمت عليك. في عالم تيجي بتصلي على كل محراب. ايه. في عالم بتصلي بس ركعتين. هلا في شغله واحدة بدي احكيها يا جماعة، يعني هي مشان الله كملوها للاخير. هذا الحكي مهم، انه اللي عم يجي لهون ويزور هالمقام، لشو هالكتابات على الحيط؟ لشو هالشخبرات؟ يعني حرام حرام حرام. يعني مو قاعدين والله نحن بيت مهجور ولا ببناية مهجورة. أنا عم بحكي صح ولا لا؟ صح والله. لو سمحتوا يا جماعة بعد إذنكم نحترم بس، بس نحترم إنه هذا المكان. وهيك يا جماعة رح نختم هون بهي المكان بإذن الله، وبتمنى الكل يجي على هذا المكان ويزوره. وشغلة تانية، ما عاد تكتبوا هيك شي على الحيطان. والشغلة الثالثة، عم تحكي شي علي من قلبك انه تعبتك وما تعبتك؟ لا والله، لا أكيد؟ والله انا عم بدعي، والله عم بستغل وجودي هون بصراحة بكل ثانية، انه انا عم بدعي يا رب يا رب. وهيك بنقول لكم يعطيكم الف عافية، وتفضلي.